نعم عباد الله، كما جاء في الحديث الصحيح كما رواه الإمام النسائي في السنن الكبرى وابن ماجه وابن خزيمة عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه وارضاه قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: بينما أنا نائم ورؤيا الأنبياء حق وفيها خير ومنافع لنا. تأملوا يا رعاكم الله في هذا الحديث، يقول: بينما أنا نائم إذ جاءني رجل فقادني من يدي من ضبعي، أي من ها هنا عليه الصلاة والسلام، فقال لي: انهض إلى جبل عال. يقول: فنهضت فقلت له: لا أستطيع أن أرتقي هذا الجبل. قال: سوف نسهله لك. يقول: حتى ارتقيت إلى علياء الجبل فسمعت صراخا وعويلا، فقلت: من هؤلاء؟ أي في النار. يقول: سمعت عويل وصراخ أهل النار، فقلت: من هؤلاء؟ ومعلقون من عراقيبهم، أي يا إخواني من أقدامهم هكذا، ورأسه إلى الأسفل، وفي النار يصرخ ويبكي، ومشقق أشداقهم ويسيل منها الدماء. تأمل، صراخ وبكاء وعويل في جهنم، ومعلق من قدمه على رأسه، وشدقه من ها هنا مشقق وينزل منه الدماء. فقلت: من هؤلاء؟ قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. أي يفطرون، صائم وما صائم إخواني، صائم لكن يفطر متى؟ يفطر قبل الفطور بساعة أو بلحظات، فكيف بالله عليكم الذي لا يصوم؟ فكيف بالله عليكم بالذي يستهزئ بأركان الصيام وبالصائمين؟ فوالله إن طامة كبرى، بل من الطوام العظام. قال الحق تبارك وتعالى: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. الصيام والصلاة والشعائر وغيرها خط أحمر، امزح بما تشاء، لكن إياك ثم إياك أن تستهزئ أو تمزح في الصيام أو في أهل الصيام، لأنها تحبط الأعمال، لأن الصيام مما أنزله الله، وكما قال تعالى: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.